أنا رايحة للسوق، محتاجة لي كم شغلة للبيت، لا حد يفتح الباب، ترى الدنيا مو أمان. إي ماما، ماشي، ما نفتح الباب لأي أحد. okay ماما. امشي خلينا نشوف. انت ماما، حد يفتح الباب، ترى الدنيا مو امان. منو بالباب؟ انا عمو يا حلوي. ماما، ما تكفى نفتح الباب، ما حد بالبيت موجود. أوه، هذا عمو جاب لنا العاب، خلينا نفتح الباب.